في إطار الأسبوع الوطني للوقاية الذي يمتد بين 5 و11 مارس من كل سنة، احتضن المركب الرياضي الجواري بشريعة يوما توعويا تحسيسيا بمخاطر الإدمان على التدخين والمخدرات، وهذا تحت إشراف مديرية الشباب والرياضة لولاية تبسة وبالتنسيق مع المركز الوسيط للصحة العقلية التابع للمؤسسة العمومية للصحة الجوارية بشريعة. اليوم التوعوي التحسيسي بخطورة هذه الظاهرة نشطته مختصات لنفسانيات إلى جانب دكتور مختص في الصحة العقلية، ويتعلق الأمر بالطبيب فكراش الذي يقول عن هذا اليوم التوعوي. قمنا اليوم في إطار الأسبوع الوقاية وبالتنسيق، يعني نحن كطبيب ممثل عن الصحة الجوارية للشريعة وبالتنسيق مع المركب الجواري للشريعة بمحاضرة ومداخلة تخص يعني موضوع الإدمان، مخاطره مع توعية خاصة فئة الشباب، والتركيز خاصة كمسا على جانب التوعية والجانب العلاجي الإدمان والتحذير من مخاطره. المحاضرة اختتمت بمناقشة للحاضرين، وقد خلفت انطباعا حسنا لدى الضيوف. السيدة فاري حنان مرشدة نفسانية بالمركب الرياضي الجواري بشريعة تتحدث عن إيجابيات مثل هذه الأيام التوعوية التحسيسية خاصة بالنسبة للشباب. في إطار الأسبوع التحسيسي للوقاية من الآفات الاجتماعية، قدمنا محاضرة بعنوان مخاطر الإدمان على التدخين والمخدرات. نتحدث عن إيجابيات هذه العمليات التحسيسية، وهي محاولة الكشف عن أضرار هذه الآفات الاجتماعية للحد منها، ذلك لأن هذه الآفات في تفاقم مستمر، ويجب أن تكون كل أسرة واعية بأضرار هذه الآفات. وأسدر الستار على هذا اليوم التوعوي التحسيسي بتوزيع مطويات على الحضور، خاصة شريحة الشباب الطبقة الأكثر عرضة لهذه المشكلات التي باتت تنخر أواصر المجتمع الجزائري وتهدد تماسكه الأسري كغيره من مجتمعات العالم. لإذاعة الجزائر من تبسة، راسلكم أحمد بوقرة، إلى اللقاء. السلام عليكم. لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.